خبر ما هز بدن حدا ولا هز شعره من المجتمعات الغربية، يمكن لأنه اللاعب عربي، لاعب فلسطيني، اللاعب منه أشقر وعيونه زرق أو منه بيلعب بأوروبا. استشهاد الهداف التاريخي لقطاع غزة الكابتن سليمان العبيد اليوم ما لازم يمر مرور الكرام. أكثر من 4000 رياضي دفعوا الثمن آخر سنتين، والعالم ساكت والعالم عامل حاله مش شايف. الكابتن الله يرحمه كان يحتفل أيضا بأهدافه على طريقة الدون كريستيانو رونالدو، اللي بتمنى من كل قلبي يشوف مقاطع احتفالات سليمان العبيد، بركي بيلفت نظر المجتمع الدولي، لأنه ربما التفاتي من كريستيانو رونالدو تلفت النظر بعض الشيء للمأساة اللي عم بيمروا فيها أهلنا بفلسطين. عم يدفعوا ثمن كتير كبير ليضل هالشعار عالي، ليضل هالشعار مزين صدور الفدائي، ليضل هالشعار أغلى شيء بيملكه. الكابتن سليمان من فترة انشهر فيديو كان assist من شهيد لشهيد، assist من الكابتن الشهيد اسماعيل بودان للكابتن الشهيد سليمان العبيد، لأنه الفلسطيني حتى شهيد بيعمل assist لشهيد. الفلسطيني ختم كل شيء بالعالم وبعده واقف على إجريه، وبعده ناطر العدالة، وبعده ناطر نحن نكون حده. بس ما بعرف، مش طالع بالإيد أكتر من هيك.